السلام عليكم الخوت، بغيتكم تبارطاجيو معنا هذا الفيديو au maximum. هاد الشفار نصب علينا في جوج ديال التليفونات، ايفون 6 Plus و J 7 6. الشفار هو هذا اللي كيبان لكم، هو هذا اللي مزومي معنا هنا. غادي يخرج يشوف الفيترينا، يشوف التليفون اللي غادي يعجبو. هنا غادي يشوف وغادي يرجع عاوتاني. هنا غايقول الدري عطيني Oppo F 1 S باش نوريه للمدام في الطوموبيل. 2 دقائق وغادي يرجع. قال ليه لا، ما بغاتوش، عطيني شي حاجة اخرى. وهنا الدري بدا كيبيع ويشري معاه، جبد ليه J 7 6 وجبد ليه الايفون 6 Plus. بدا كيبيع ويشري معاه وكيتاوى معاه، كيهضر هو وياه بالشلحه، زكاه مزيان، تا منين البلاد هادي. ها هو هنا بقى كيهضر مع الدراري بزاف، شي ثلث ساعة ديال الهضره. هنا فين غادي يقول واحد في ديال الدراري، يقول لي خرج معايا برا نوريهم المدام. ها هو الشفار كيبان لكم هنا مزومي مزيان. حنا راه درنا ال déclaration ديالنا وبغيناكم تبارطاجيو معنا هذا الفيديو au maximum، الله يرحم الوالدين، باش نعرفوا هذا. هنا غيقول الدري عطيني التليفونات، الدري غيعطيهم. الدري اللي معانا غادي يخرج معاه برا، غيوهمو بواحد الطوموبيل وغادي ياخذ دوك التليفونات وغادي يهرب، غادي يمشي مع شي واحد اخر في موطور واقيلا، على ما قالوا لينا الناس.